صباح خير، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. انا كنتواجد في الكركارات، هذا اليوم الثالث ديالي. اليوم الصباح غادي جمعت حوايجي، غادي نغادر ان شاء الله الكركارات، ندخل الحدود الموريتانيه. هنا فين دوزت 3 ايام واحد لوطيل هنا، هادي la chambre اللي نعست، اللي كنت كنعس فيها. هاد الدراجة راني وجدت حوايجي، جمعت حوايجي، غادي نهود دابا نفطر ان شاء الله في القهوة لتحت ونريح نتسنى يحلوا الحدود. ما كيحلوا حتى 9 ان شاء الله، عاد كيحلوا الحدود ان شاء الله بحول الله. يلا نتلاقاو ان شاء الله. وسعت منين؟ صافي رجعت. تواجد به حدود كركرات. احنا غاديين للحدود، احنا غاديين للحدود ان شاء الله. السلام عليكم. رسميا خرجنا من الحدود، الحدود ها هي اتجاه الحدود ديال موريتانيا ان شاء الله. احنا اتجاه الحدود ديال موريتانيا، واحد 2 كيلومتر ولا 3 نوصل للحدود ديال موريتانيا ان شاء الله. هذه هي المنطقة العازلة بين موريتانيا وبين المغرب. هذه المنطقة ما كتنتمي لتا حد، هي كتسمى منطقة عازلة. كيقولوا لها قندهار، هذا هو الاسم اللي تيطلقوا عليها. الاجراءات اللي درت راه درتها ساهله، دغيا دغيا، ما كاملاش 7 دقائق، 8 دقائق. الله يعمر لهم الدار، لا الشرطة ولا الجمارك، تساعدوا معنا، ضحكوا معنا بخير وعلى خير. طبعوا لي passeport ديالي دغيا، ما دوزوا معايا حتى 7 دقائق، الحمد لله امور دازت بخير وعلى خير. حنا دابا غاديين اتجاه ديال موريتانيا، اش يديروا معنا تا هما ان شاء الله. نتمناو تدوز الامور بخير وعلى خير، ما يعطلوناش. الرياح كتجي في الجنب والجو بارد زوين، الجو بارد ان شاء الله بخير وعلى خير. الجو بارد هاد الساعة الجو بارد. هنا كاين 1 كيلومتر ولا 2 كيلومتر ديال ال piste هي اللي خايبة هنا، غنصبروا معاها تنفوتوها ان شاء الله. الله يعاونكم. المغاربة هنا تبارك الله هما اللي حاكمين هنا، المغاربة هما اللي حاكمين هاد الطريق هادي. ما تلاقى مع شي كاميو يعرفو مغربي. الله يعمر لهم الدار الشوافرية، تحية لهم من هاد المنبر هذا، تحية لهم كيساعدونا في الطريق. بغيتي الماء، بغيتي أي حاجة كيمدوها لك، ما كيبخلوش عليك، كتشير عليهم كيوقفوا لك. الله ينجيهم من كل أذى. الراية ديال المغرب ها هي في قندهار، كيقول لك ما كتنتبه، الراية ديال المغرب هاي. السلام عليكم. راه كتبان لي الراية ديال موريتانيا، راه الحدود. البلاصة هادي ما عرفتش علاش ما بغاوش يصوبوها، ما عرفتش علاش فيها 2 كيلومتر خلاوها بهاد الحالة هادي. فيها الرملة. الديوانة ديال موريتانيا كتبان لي من هنا. غادي نحيدو الكاميرا حتى نفوتوهم. رسميا وحصريا في التراب الموريتاني. اجراءات دازت بخير وعلى خير، الحمد لله. الدنيا خاوية، ما كاينش الزحام، تعاملوا معايا مزيان الجمارك والشرطة الموريتانيه، جزاهم الله خيرا. وانا دابا دخلت الى التراب الموريتاني. الحمد لله. من بيدالو دابا في موريتانيا. شريت الخبز.